تتقولي بارك، تقولي تسليم الله، لا اله الا الله محمد رسول الله، الله اكبر، الله اكبر. ختامها مسك. الحمد لله والشكر لله، وهذا فضل من عند الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. احترام الموت الصورة. ها يا بنيتي، هاك. الله الله، ها اللي بغيت انا هو هذا. على سلامة اختي. عرفتي التبوريد كي كيتسمع ولا لا؟ راه في التليفون راه كيتسمع غير الدن، لكن خصك تكوني حاضره مباشرة وتشوفي. على سلامة اختي. دابا غادي ندخلو في مراحل اخرى ديال العلاج ان شاء الله. من ورا الخدمة ديال 7 ايام كتكون علاجات اخرى وطرق اخرى ان شاء الله باذن الله، اللي غتفرحك واللي غيعجبك الحال وغتصفي تشرب. اليوم الدنيا وغدا الاخرة، اخرتنا كاملين غنلبسو كفن. الله لا لا الذي لا اسال سواه، الله لا لا الذي لا اسال سواه. الا كنا غنلبسو كفن اخر ايامنا، حتى واحد ما خاطيه، غير صفي تشرب والحمد لله.